اسمي منصور هنري، الشهرة أبو سفير. أول شغل يدوي في البلد إحنا، أبا عن جدة. الشغلة دي والسايل والحاجات ديت برضه موجودة عندنا. فكرة تصليح الأحذية بشكل يدوي إيه اختلافها تختلف عن المكنة بتبهدلها، إنما دي بالإيد. اليدوي أحسن من المكنة. المكنة بتفرمها، المكنة ديكور بس عشان الزبون تجذبه، إنما اليدوي ليه ناسه. في جزم ما تنفعش تعمل على المكنة. وبعدين الشغلة دي أبا عن جدة، بقالها تطلع من 70 سنة واحنا بنشتغل الشغلة دي، ورثينها أبا عن جدة. الخياطة اليدوي دي بتاعت الناس الغلابة. الناس اللي معاه واللي ما معهوش. لكن الناس اللي ظروفها على قدها. لكن المكن بيبقى ممكن يكون ارخص يعني. المكن ارخص بس بيبوظ جسمه. ديكور بس، منظر قدام الزبون. منظر قدام الزبون. طول عمرها الشغلة دي يدوي. المكن ده جاي يعني جه متأخر. انما الشغله دي افضل عن جدا، طول عمرها يدوي. كان الاول بيعملوا نص نعل وكعب نص نعل ولوزه والكلام ده. ايه اللوزه دي؟ يعني زي جلابه كده. كعبه بيجلب، لازم يعمل له حته عشان ما يجلبش. انما دلوقتي بطلت بقى القصه دي. ليه؟ كلها بقت نعلات بلاستيك وبولوتان وكلام من ده. والحديد اللي كان الحديد موجود الحديد، بس ما فيش حد بيركبه خلاص. كان ايه فايده الحديد اللي في الاحذيه؟ الحديد عشان لما تبقى رجلك بتقلب مثلا الشمال يمين، تعمل له فص صغير يثبتها يعني. يثبتها عشان ما تقلبش. بس انما الشغله دي طول عمرها يدوي. ابا عن جدا.